السلام عليكم البنات، السلام عليكم متتبعينا. مرحبا بكم على قناة شمس الضحى مود الخاصة بالاكسسوارات والحلي النسائية. نتمنى من الناس اللي عاد التحقوا بالقناة يضغطوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا بكاع الجديد ديالنا. مرحبا بكم البنات في فيديو جديد معنا. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم لي موديل ديال لي براسلي بوحدهم، يعني اللي ما معهمش الخواتم، غير براسليات سامبل. غنوريكم واحد المجموعه من الموديلات متوفر عندنا اكثر من 30 موديل. هاد لي موديل اللي غادي نوريكم كلهم د لا مارك اكس بي. نبداو بهاد لي موديل هذا كارتيي فيه لارجونتي والدوغي. فيه هاد العلامه ديال اكس فلوست فاسيل في الحلان ديالو. ها هي الطبعه ديال لاباك ديال البيوتو ديال البراسلي. الثمن ديال هاد البراسلي هو 100 درهم. هو هذا الموديل ديالنا. هاد الموديلات اللي غنوريكم سي بور توجور، نقدروا نديرو غير وحيد، كنديرو غير وحيد في لامان ديالنا. نمشيو لموديل اخر، نمشيو لهذا الموديل هذا، حتى هو شبيه به ولكن غير هذا دوغي كامل. الاول كان داخل فيه الارجونتي والدوغي، باغ كونطخ هذا داخل فيه غير الدوغي. هذا فيه علامه ديال هاد اكس، فيه 3، باغ كونطخ الاول فيه غير وحده. حتى هو اكس بي، الثمن ديالو 100 درهم. كنذكر بالجوده ديال هاد البلاكيور الاكس بي، فهو كيصبر لمده طويله، تقدر توصل ل4 سنوات او اكثر على حسب كل وحده والاهتمام ديالها بالبلاكيور. هاد لي دو براسلي اللي وريتكم طاي 57. موديل ثالث كاين هاد لو موديل هذا ديال الحجرات، هذا شكل الوريده ملبسه بالحجرات طاير كامل. هذا كاين في البرونز. لا طوندونس ديال هاد الوقت هو هاد اللون. الثمن ديالو هو 100 درهم. النوع ديال الحلاله ديالو داير بهذا الشكل. كيجي شكلو متميز، صافي الا درناه مع شي ساعه برونز فهو غتيجي زوين، يجي رائع بزاف. كنذكر ان هذا البلاكيور من جوده عاليه.
لاطاي ديال هذا البغاسني هو 55 سنتيم. فاي وحده بغات تشري مننا عبر الامانه فيمكن لها تعرف البغاسلي واش غيجيها ولا لا. يسوفي انها تعبر شي بغاسلي كيجي قدها وغادي تعرف الموديل اللي اختارت واش غيجيها ولا ما يجيهاش. هاد لو موديل هذا متوفر كذلك عندنا في الارجنتي. حتى هو الثمن ديالو 100 درهم. جو بونس حتى هو نفس لاطاي مع اللي وريتكم دابا. فوالا طاي 55. فهاد لاغجونتي جاي زوين، جاي عاطي. المحل ديالنا كيتواجد بمدينه مكناس بجزيئه قرطبه. غادي نخلي لكم اللين ديال لا فيديو اللي فيه الناس ديال المحل في لي كومونتير. كذلك هذا الموديل متوفر عندنا في الدوغي، حتى هو نفس لي ستيل غير هو في لا كولور دوغي. السداده ديال هذا مختلفه على السدادات ديال لي دو موديل اللي وريتكم في الاول. ميم حتى لا طاي جو بونس هذا كبير. هو جو بونس هذا غيكون لا طاي 60. اي فوالا لا طاي 60 هادي. وانتم الا لاحظتوا طريقه لعبه انني كنحط لو زيرو على القنت ديال البغاسلي وكنشوف هنايا شحال وصل لينا. فهذا 57 نيشان. حتى هذا الثمن ديالو 100 درهم. فوالا هذا البغاسلي ديالنا. فبالنسبه للمدن الاخرى اللي ما متواجداش، فبالنسبه للناس اللي ما كيسكنوش معنا في نفس المدينه بغاو يكوموندو من عندنا، حنا كنصيفطوا لهم عن طريق الامانه. كتجيهم لا كوموند حتى للدار ولا لابوست اللي قريبه لهم على حسب لو شوا ديالهم. والخلاص ما كيخلصوا حتى كيتوصلوا بلا كوموند ديالهم. يعني كيختاروا غير الموديل كيصيفطوه ليا في الواتساب وكيعطوني لادريس العنوان ديالهم السميه والكنيه ونمره التليفون وكنصيفطوا لهم عن طريق الامانه. دابا نمشيو لموديل اخر، نمشيو لهذا الموديل هذا اللي كيجمع ما بين البلدي والرومي. فيه هاد التشكيله هنايا ديال البلدي وهنايا الحجيرات. حتى هذا اكس بي. فوالا ها هي لا طاي 60. وهذا لو موديل. كتجمع ما بين البلدي والرومي. الثمن كذلك هو 100 درهم. يعني كتقدروا تاخذوا شي حاجه دو كاليتي بثمن اللي هو مناسب، ماشي حاجه اللي غادي تصبر لكم ماشي دغيا غتكحال.
واش طاية يتبدل لها اللون، غادي تبقى في اللون ديالها ان شاء الله. مازالين مع دوطخ موديل. كاين هذا الموديل هذا اللي حتى هو جامع ما بين البلدي والرومي، فيه هاد التشبيكه ديال البلدي هنايا، الحجيرات في الوسط، شكلو حتى هو يلاه جديد، شكلو زوين. في البغاسلي حتى هو اكس بي طاي 60. لو بغاسلي ديالنا حتى هو اكس بي طاي 60. الثمن ديالو هو 100 درهم. حنا هاد لي بغاسلي كلهم دايرين فيهم واحد لا بروموسيون. هو هذا لو بغاسلي ديالنا كيجي عامر شويه، كيجي باين. موديل اخر عندنا هذا الموديل هذا ديال البزيم منبت بالحجيرات، كامل داير في الحجر، حتى هو لا طاي 60 اكس بي. الثمن ديالو 100 درهم وليو ديال 120. نمشيو دابا لان نوطخ موديل، نمشيو لهذا الموديل هذا. حتى هو فيه تشكيله ديال البلدي، جاي من هنا مشبك، الحجيرات من الجناب. جو بونس حتى هذا غيكون لا طاي 60 ما مكتوبش فيه، غادي نحاول نقيسو. فوالا سي لا طاي 60. un autre modèle remis à 100% في هاد لي زيرو الحجارات زيرو ابخي هاد شكل داير، عاوتاني لي زيرو داير كامل هكا. فهو لا طاي 57 هذا. هنا كيحاول يبان البغاسلي مزيان. الثمن ديالو هو 100 درهم كذلك. هو هذا الموديل ديالنا.
نمشيو لهذا الموديل هذا، حتى هو فيه هاد لي زورو اللي متموجين بواحد الطريقه مختلفه على هذا الموديل هذا. هذا جاي سامبل طوله وحده، باغ هذا فيه هاد التموج، حتى هو عطيه واحد المنظر زوين. هو جو بونس لا ميم طاي مع هذا اللي يلاه وريتكم. وي فوالا سي 57. خلاص الطبعه ديال لا مارك اكس بي. هنا كاين لو لوغو بلس طبعه بلس الطبعه ديال السميه. الثمن كذلك هو 100 درهم. وهذا لو موديل كما قلت لكم كيجي رائع، كيجي زوين. فموديل كينزيك في موديل، والاهم ان هاد الموديلات كلها بجوده عاليه، يعني كيف ما نقولوا احسن من الثمن ديالها. باش انفيستي واحد 100 درهم ويصبر لك البغاسلي واحد 2 ولا حتى 3 يعني بحال تقولي 30 درهم في العام، غادي يجي سريان. ويقدر يصبر حتى مده اطول. نمشيو لموديلات اخرين، نمشيو لهذا الموديل سامبل وفيه هذا التريك ديال الحجيرات في الوسط. حتى هو لا مارك اكس بي. جو بونس هادي لا تاي 60. وي فوالا سي لا تاي 60. هو هذا الموديل ديالنا، الثمن ديالو كذلك 100 درهم. بالنسبه للناس اللي ما عزيزش اليوم قوه السواق فهذا سامبل. نمشيو لهذا الموديل هذا، بحال تقول هنا شكل المنقار وفيه هاد لو تريك داير بالحجيرات. هذا غيكون طاي 57. نو هذا غير طاي 54. فهذه هي اصغر طاي في البغاسلي. في اليد ديها رقاق بزاف غادي تجيها هاد لاطاي. هو هذا الموديل ديالنا. نمشيو لان اوتر موديل. هاد الموديل جاي فيه ديك رشمه ريكتانكولير
داير بالحجيرات. حتى هو اكس بي تاع 57. الثمن ديالو هو 100 درهم كذلك. فاسيد في الحدان ديالو. نمشيو للموديل الاخر. هذا الموديل هذا حتى هو غزال بزاف، جمع ما بين البلدي والرومي. فيها تشكيله هنا بلديه وهنا الحجيرات. اكس بي كذلك تاع 57. الثمن ديالو هو 100 درهم. مازال مع دوطخ موديل. حتى هذا جمع ما بين البلدي والرومي. في هذا لو تروك هنا بحال شكل ديال البنانه، غير هو ستيل اخر. من هنا مشبك ومن هنا بالحجارات. فطاي 60 هاد لو براسلي. الثمن ديالو هو 100 درهم. كاين هذا الموديل هذا حتى هو بلدي ورومي. طاي 60 حتى هو. الثمن ديالو هو 100 درهم. نمشيو لهاد لو ستيل هذا.
رومي حتى هو خفيف بلوطو بلدي، ومن هنا مشبك ماشي بحال لي زوطخ. الطبعة ديالو كاين هنايا لداخل، راها اكس بي طاي 57. كذلك مطبوع هنا نمشيو لهاد الستيل هذا، فهو جاي هنا عامر رقيق عامر رقيق. كاين هاد الموديل هذا حتى هو شكل جميل، جاي هنايا في هاد الشكل الدائري، جوج ملاصقين. لو براسلي عامر سمارليت، سي لا تاي 60. حتى هو الثمن ديالو 100 درهم. كيجي رويمي زوين سامبل و انيق، كلو يعني يلا كيف ظهرو، داخل فيه ارجونتي و دوري. الثمن ديال هاد لو موديل هو 160 درهم. هذا زايد شويه في الثمن، كيدير 160. هذا هو جديد لو كلو ديال هاد السنه. هاد لو موديل هذا شويه فوفي، طاي ديالو 62. كذلك شكل عندنا شكل اخر ديال لو كلو كارتيه، داخل فيه الدوري مع البرونز والحجارات
بيض وحجرة برونز. الثمن ديالو هو 160 درهم كذلك. هذا هو الموديل الاخر في لا فيديو. نتمنى لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم. نتمنى تخليو لي الاراء ديالكم في لي كومونتير.